Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. المهم هذا هو تاني فيديو بالنسبة للسيستم نيرفو. إن شاء الله نكملوا مع لي نورو ترانسميتور اليوم. غنشوفوا إن شاء الله النورو ترانسميتور غابا اللي هو أسيد ألفا أمينو بيتيريك. تقدروا تلقاو غاما أمينو بيتيريك أسيد اللي هي بلونجلي. غادي نبداو على بركة الله. المهم واحد ديفينيسيون ديال غابا. لو غابا ولا غتشوفوا أسيد غاما أمينو بيتيريك est un neurotransmetteur inhibiteur essentiel au fonctionnement cérébral. De façon intéressante, il diminue l'excitabilité des neurones chez l'adolescent et l'adulte, mais il existe pendant la période de développement des cerveaux. Alors je vais vous dire بأن النوروترانسميتور بأن الغابا هو النوروترانسميتور inhibiteur عند l'adulte, mais عند l'enfant فاش كيكون يلاه عندنا développement des systèmes nerveux كيكون excitateur. Alors هاد الغابا il est impliqué dans se calmer et s'endormir, يعني كيكالمي وكينعس. Anxiolytiques, c'est-à-dire des barbiturates, des tranquillisants thermaux, assure la détente musculaire, c'est-à-dire la relaxation musculaire, le relâchement musculaire. Alors, بالنسبة للغابا كما قلت لكم قبيله بأنه كيكون بأنه انيبيتور عند لاديلت وعند لادوليسون وأن اكسيتاتور عند لونفون. الوغ هادشي ما كتروبريزونتي داكشي اللي قلت قبيله. الوغ فاش تكون نورون ايماتير كيكون عندنا السورتي ديال سي ال موان، سيتادير غيكون عندنا واحد ليكسيتاسيون. الوغ فاش كيكون عندنا النورون فاش كتولي ادلت تيولي لونطري ديال سي ال موان. لونطري ديال سي ال موان غيدير لنا لينيبيسيون. الوغ بالنسبه لي ريسيبتور ديال الغابا عنده دو تيب دو ريسيبتور. عنده ريسيبتور غابا ا est un membre de la famille des récepteurs ionotropiques, c'est-à-dire les récepteurs اللي هما liés des canaux. وهاد الغابا اللي يدير واحد الكانال اللي هي ACL-. وعندنا الغابا بي associé à un protéine soit GO ou GI. Ce sont des récepteurs métabotropiques, c'est-à-dire des récepteurs qui sont liés à une protéine. هاد la protéine GO peut être couplé à un canal soit CA2+, soit K+. المهم هاد لي دو ريسيبتور فونكسيون ديالهم هما يديروا لنا لينيبيسيون ديال النورون بوست سينابتيك. الوغ بالنسبه نشوفوا الريبارتيسيون ديال لي ريسيبتور غابا ا. لي ريسيبتور غابا ا كاين في الكورتكس سيريبرال، في النوايو تالاميك، في لاكوش غرانيلير دي سيرفولي. بالنسبه للغابا بي كاينين في لي كوش من 1 و 3 ديال الكورتكس سيربرال. غتشوفوا ان شاء الله في الفيسيولوجي دي كروند فونكسيون. كاين في لوتالاميس، كاين بزاف ديال لي زوندروا. الوغ بالنسبه لي ريسيبتور غابا ا، لي ريسيبتور كما قلت بانهم سون دي ريسيبتور كي سون كوبلي ان كانال اللي هي كانال كلوريغ اللي هي سي ال موان. الوغ فاش اون فوا الغابا ا كيتفيكس على الريسيبتور ديالو كيدير لنا لوفيرتير ديال الكانال سي ال موان، سو كي va engendrer l'entrée ديال سي ال موان dans le neurone postsynaptique, et donc l'hyperpolarisation des neurones postsynaptiques, et donc son inhibition. بالنسبه للريسيبتور غابا بي اللي قلت بان كاين الريسيبتور كوبلي ان بروتين جي. البروتين جي كما قلت قبيله بانه يقدر يكون كوبلي سي 2 بلس سوا واحد الكانال اللي كتكون كا بلس. الوغ بالنسبه للكانال اللي كتكون كا بلس اللي تيكون ليه الكانال كا بلس، الوغ كيدير لنا السورتي ديال كا بلس. هاد السورتي هذا كيدير لنا ليبربولاريزاسيون، يعني دون لي دو كا سوا لي ريسيبتور ا ولا ريسيبتور بي عندهم نفس الفونكسيون في الاخر باش يدير لنا لينيبيسيون، حيت الغابا c'est un neurotransmetteur inhibiteur. Alors بالنسبه للبروتين جي، هذا البروتين جي inhibe la dénératiculase en provoquant une réduction intracellulaire d'un pays cyclique, ce qui peut conduire à une inhibition de la libération des neurotransmetteurs. Alors je vais نقولوا من هنا بان البروتين جي اللي هو اللي لي للغابا بي اللي هو لي ريسيبتور غابا بي. واش كيدير لنا؟ كينيبي لنا لا دينيراتيكلاز. الوغ لينيبيسيون ديال لا دينيراتيكلاز اش غادي يدير لنا؟ غيدير لنا ترانسفورماسيون، غيدير لنا لينيبيسيون ديال ترانسفورماسيون ديال لا تي بي اون ان بي سيكليك. هاد لينيبيسيون ديال هاد الرياكسيون من ا تي بي لا بي سيكليك غادي ينيبي لنا ليبيراسيون ديال النورو ترانسميتور. الوغ غادي لنا الريلاكساسيون واللينيبيسيون ديال النورون بوست سينابتيك. الوغ بالنسبه للروكابتير والميتابوليزم ديال الغابا، الوغ لي سيل الغليال هما اللي كيدخلوا في الميتابوليزم ديال الغابا من بعد ما كيتفرز من بار نورون بريسينابتيك. كيدير فونكسيون ديالو اون فوا كيتفيكس على الريسيبتور كيدير لنا ليفينيسيون. ضروري خاصو يحيد
خاصو ضروري يحيد من الفونت سينابتيك باش ما يديرش لنا شي مشاكل، حيت الا بقى ضروري غيدير لنا واحد المشاكل. واللي الوقيته اللي كياجي فيها لي نورو ترانسميتور راه بالميلي سكوند، يعني بزاف كياجي كيتحيد في البلاصه كيتغوتي غير من لا فون سينابتيك. بالنسبه للكابا كتروتي ليه لي سيليل لي زاستروسيت دو تيب 2 اللي كي سون دي سيلي غليال، كما قلت بان في الفيديو الاول والفيديو الثاني بان لي سيلي غليال لي زاستروسيت دو تيب 2 كيدخلوا لنا في الريكابتير ديال الغليطامات وديال الكابا. الوغ بالنسبه للمود داكسيون ديال الغليطامات، الوغ كيكون عندنا ليكسيتاسيون دي نورون بري سينابتيك. الوغ هاد ليكسيتاسيون فا انجوندري ليبراسيون بار لو نورون بري سينابتيك ديال الغليطامات، غتليبري لنا الكابا غتدير. من بعد ما غيتليبري لنا الكابا في الفون سينابتيك غيبقى غيتفيكسا سواء لي ريسيبتور ديالو كابا او لا كابا بي سيغ لو نورون بوست سينابتيك. الوغ هاد الفيكساسيون غادي فا انجوندري سوا لونطري ديال سي ال موان سوا لا سورتي ديال كا بلس. الوغ هادشي كامل غادي يعطينا ليبربولاريزاسيون ديال نورون بوست سينابتيك باش في الاخر تبقى عندنا لينيبيسيون ديال نورون بوست سينابتيك. الوغ بالنسبه نشوفوا لي بونزوديازيبين واللي بيكيكلين سون دي زاغونيست ديال الكابا. لي زاغونيست شنو هما دي موليكيل كي رونفورس لاكتيفيتي ديال نوتر موليكيل. مثلا باغ اكزومبل لي بونزوديازيبين رونفورس لاكتيفيتي ديال الكابا. الوغ هاد لي بونزوديازيبين راه سيت ان جروب، راه ماشي غير نوع واحد، راه جروب ديال لي موليكيل. غنشوفوا حنا الكلونازيبام اللي كاين هنايا، هذا راه كيخدموا به دابا كوم دي ميديكامون. واش كيديروا لنا غولاكساسيون بالنسبه للناس اللي كيكون مثلا كتكون فيهم لا ميغرين وشحال. لا ميغرين هي الشقيقه، وكيكونوا مثلا كيكون مثلا عندهم مشاكل، ولا مثلا فاش دوك الناس اللي كيكونوا سومنيفير يعني ما كيناسوش، كيدير لنا لا سومنولونس يعني الناس. الوغ الناس اللي ما كيكونوش كيناسوا، ولا الناس اللي كيكون عندهم لا ميغرين ولا كيكون عندهم دي مود دو لا تيت يعني الالم ديال الراس، الوغ كيعطيوهم دي بونزوديازيبين ودي باربيتيرات كي سون دي ترونكيليزون يعني كيكالميوهم. الوغ اون فوا كيتفيكساو كيديروا لنا ليبيراسيون ديال كيديروا لنا لونطري لوفيرتير ديال الكانال سي ال موان. الوغ هاد لوفيرتير ديال الكانال كيدير لنا اونجوندري لونطري ديال سي ال موان. الوغ غتوقع لنا لينبيسيون ديال النورون بوست سينابتيك، وهكا غادي يوقع عندنا الريلاكساسيون والكالم او نيفو دي سيرفو. الوغ بالنسبه نشوفوا دي مرض اللي هما لي الكابا، نشوفوا غير مرض واحد. كاينين دي مرض اخرين كما قلت المود دلاتيت لا ميغرين شحال ديال الحوايج، ولكن لي مرض اللي هما كما كنقولوا شويه كراف في هذا المعنى. بالنسبه ليبيليبسي شفناه في الفيديو اللي قبل هذا، ليبيليبسي ريزيلتوري اون بارتي دانومالي concernant l'activation des canaux ioniques ou celle des neurotransmetteurs ainsi lors d'une crise. في الكريز ايبيليبتيك اش كيكون عندنا لوطو ديال الكابا كيكون صغر من لوطو ديال الغليطامات. حيت الغليطامات كما قلنا بانه نوروترانسميتور اكسيتاتور، الكابا هو اللي كيدير لنا لينيبيسيون من بعد ما كيدير لنا ليكسيتاسيون، من بعد كيدير لنا الغليطامات ليكسيتاسيون. الوغ فاش كيكون عندنا الكابا ناقص بزاف، اين فوا تيكون الكابا ناقص بزاف غيبقى عندنا ليكسيتاسيون ديال لي نورون بوست سينابتيك بار الغليطامات. الوغ هاد ليكسيتاسيون اللي هو ريبيتي كيدخلنا دي كريز ايبيليبتيك يعني نوبات الصرع. الوغ هذا كان واحد الفيديو خفيف ظريف على حساب الكابا. المهم كنتمنى تكون استفدتوا منه. انا كنحاول نعطيكم دي زينونسي اللي خاصكم تكونوا عارفينهم. الكور ديالكم لا غنى عنه، يعني ضروري خاصكم تقراو الكور ديالكم، ضروري خاصكم تبحثوا في دي سيت ويب باش تعرفوا اكثر. هذا غير واحد لوريونطاسيون باش يدير لكم واحد لوريونطاسيون باش شويه تعرف على كل حاجه من كل حاجه شويه. المهم كنتمنى يكون كان هذا الشيء نافع، وان شاء الله غنكملوا مع لي فيديو. غنحاول ان شاء الله ندير شي واحد اليوم ولا جوج ديال لي فيديو. المهم غنحاول نكملوا، وان شاء الله غنبدا في الجينيتيك حتى هي ان شاء الله. كنتمنى تكون كانت الامور كامله واضحه ومفهومه. السلام عليكم.